They me rolling me hating. Wow، احلاهم هدول. Welcome to Summoner's Rift. To the plan عمريش now. انتبهت عليهم فكرة. زاك، زاك حيبدأ في ال red، مش حيجي طبعا blue. That's impossible. 30 seconds until minions spawn. Damn son, where did you find this? يعني وانا بحكي هيك وهيك بفرق. They me rolling, they hating. Ding, ding, We've got ding. this covered. Minions have spawned. Buy me some زي time. اليوم red Mercy GG. Damn son, where did you find this? مولع معاك انتو كل ليفلات 7. خلص راح وقت ال invade بدل طلع ال minions. I don't know. Still steady aim. Damn son, where did you find this? What's up, bros? How's been? My name is بفقد ال farm قاعد. I missed the fucking farm. Fuck you guys. Everyone pays. Valor. ايوه نرجع عشان ما تفرمش. المهم المهم هو برضه ما يفرمش. The fuck? لو بعدين نخرب. تطلع هنا الالوان كيف. مش عارف هذا الغباء كل فترة بيصير زي من كارت الشاشة. Val's stealing all the glory again. Go for the eyes. Bitch. Take that. يا سلام. هذه خبطة ال tower متخلفة على فكرة، أنا حاسبها calculated إنه ما تخبطش فيها أساسا. Jesus dude, what the fuck is that? Oh my gosh. Yeah. والله يعني ماشي first blood. Bitch. Damn son. Oh my gosh، قاعد بفرم على راحتي. خلاص قتلته. No, what the fuck is that? بقتله. Look out. Level 4 ايش مالك و level 3. An enemy Find me a path. قتلته يا ويلي. Oh my gosh team, what the fuck you are doing? I can't farm. Oh my gosh, Jesus fucking Christ. Stay alert. Jesus. I live. The fuck you are doing? You wanna farm? Okay bitch, don't. Don't farm me please. Fly. هلعب معه safe بما اني اخدته first blood قبل ما يصير level 6 وال mana عندي تنتهي. مش هستخدم ولا skill shot على ال minions، هسيبهم بخبطوا بعض وانا اخد ال last hit زي هيك وخلاص. ally has been slain. Oh my fucking god, the fuck? ما كنت فاكرني اهبل. Jesus. Oh my gosh، شايفه. The fuck you are doing? Warwick! هاي Warwick اجا، nice حلو. The fuck? Oh my gosh, yes, nice. هاي نقطة، ما هو هذا ال passive تبعه اشتغل، شايف كيف؟ Nice. Oh my god. هو بيصير زي العجين على الارض، شايف؟ بصير نطخطخ في القطع تاعته. هذا ال passive تبعه المقرف. My god. The fuck is that damage? باخد بس level 6 واطلع انا اشرد. بموتش، لا استدرج عشان هذا يقتله. I'll follow your lead, Valor. My gosh. ولا تعال لهنا. اخيرا اول minion اخذت كان ال minion. انا منتبه له لما يصير level 6 عشان ما ينزلش علي القذايف تاعته. صار وشردت. Oh my gosh. I'll take that and this and this and this. Sometimes I swear Let's that fucking bird go, is guys. Today I will show you the Quinn main. Everyone, ladies, bitches and ladies and gentlemen. I damn. هاي نبهتكم انكم بتعملوا حالكم. Okay, I'm coming. Nice. Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh. Oh my gosh, I'm coming. The fuck, bitch? Sit down. Demacia needs heroes. That's some gank from me, I know. Give me that shit, please. Ally has been Give me slain. this shit. Oh my gosh. Seriously? أخده في ال ult. I don't like that anymore. What are you waiting for? Okay. My fucking farm. Please don't take it, this fucking minions. The fuck? بدك يعني اجي اقرب وتحط لي هذا؟ لا لا خلص استخدمه تحت. Your turret has been destroyed. What? Oh my gosh. Really? Glory again. Valor. Just like hunting. Nice damage. تهجمش احسن لك واستنى ال gank ايها ال Gangplank. Oh my gosh. I missed a lot of fucking farm. I don't know why. Ally has been slain. What the fuck is that team? Really? في اثنين جايين. Seriously? Find me a path. Corki معاه اثنين. ايش بتعملوا انتوا؟ Demacia is counting us. اللعبة لا تبشر بخير ابدا. لا بقولهم 3 ساعات اللي تعالوا هنا. اخذوا ال tower خلاص. Sometimes I swear that bird. Bitches, fuck off. طب okay، يعني انا 1 ضد 3 لحتى الان ما حدش جاييني. ايش بتعمل support تبعي يا jungle تاعي؟ Jesus fucking Christ. حرام عليك. There's always a choice. هاي روح تطاوش معه 1 v 1 وخليه يقتلك لك وفايده زيادة عادي، يعني مش فيش أي مشكلة. Valor to me. this. Let's fucking go. Oh my gosh. Hello! An enemy has been slain. What the fuck? You have slain an enemy. هو 2 v 1. المهم focus ال AD carry. منيح انهم قتلوه. Wow nice، قتلوه. الله سحر. Has been destroyed. لا لا، هذا معناته العجبانة ناس بتعرف تلعب مش هبل، مبين من اللعب. خلص ال bot، طلعوا top lane اثنين ونزل ال top تبعهم تحت. هذا ال high elo بيستخدم ال style هذا. انا استغربت منقي كوركي AD carry، فيش حد بيختاره لانه صعب. Oh my gosh, oh my fucking god, the fuck is that? ايش كنت تعمل انت يا فيز؟ Really? Nice. ضايل لك 7 ثواني لل ult بتحكيليش. Oh my gosh. Team معاق، ايش بده يطلع؟ افسخ وجهك انت فوق، تعال. Seriously؟ انتوا التنين بتشردوا منه؟ Been slain. Demacia needs heroes. بدنا نعمل report لل bot lane. بطاطا. An ally has been slain. بدكم اياني اعمل انزل معكم ولا اضل فوق؟ مش فاهم يعني، فريق زي اللي بيقول لي تعمل شيء. Useless team. Jesus. In this together. في 2 kill يعني، مفترض ناخذ هذول الجوز مثلا. طيب 100 مرة قلت لكم هيني رايح جوا. Stay alert. فنستنى، قاعدين في تفاصيل يعني. ما هو فيش حد معي، لو في حد معي كان قتلنا واحد، بس فيش حد معي، فيش حد، كله بطارس قاعد. نيلة تنيلكو يا شيخ، روحوا اقتلكوا واحد، نيلة تنيلكو. هذا مستمتع بحاله بال top، فيش حد بقول له وين انت. وقلت له، وقلت له هاي مش وراك يا كبير، استنى شوي يا معلم، حدد لي مساره انت وخلص. The fuck? Seriously? اساسا انت كنت carry ال game يعني، انت اخدته kill. هيني جاي لك. طيب Double kill. Nice. مش عارف ايش حاسه هنا انا. Stick to the plan now. لا واخدوه. اوه جد تعمل dodge؟ اوه فوق ما انا ممغوص تمغصني انت كمان. ارحمني، محدش عارف يقتل كوركي الا انا قتلته مرة، يعني ممتاز جدا يعني. Oh my gosh! وكيفنا نفوكس وكل الدنيا حواليه؟ هذا مش فاهم انا. Need eyes on him. And بدي مساعدة ممكن؟ أطفال ولا عمرنا حنعمل. يلا تتطور. My gosh. Oh my gosh. We're in this together. اقتلوا هذا البني آدم يا عم. An enemy is dominated. An ally has been slain. كل هذول has been slain. تعالوا ساعدوني يعني. My gosh dude. اليوم وصلنا level 11 يا الله، لسه ال mana عندي ال cost ال ult كتير. Demacia needs heroes. اوه جايين تاخدوا farm كمان فوق ما انا بحاول ا carry ال game والله يعني. There's always a trade. يعني ممكن نحط هان ward لي 3 ساعات واجرب. Ally has been slain. 2 5 1 5. يا actually not bad. خلصت كل تخلص ال game على فكرة. اللي معنا طبعا مش فاهمين اشي. Val's stealing all the glory again. G fucking G هادي ولا عمري يعني مش فاهم يعني. Buy me some time. اوف نجوت بأعجوبة. Useless bot lane. مجموعهم 10 كيلات Sometimes 200 I swear التنين. that bird is just showing off. يعني مش فاهم. كوركي صار level 12 وهو AD carry. يعني الشاب بتقول لحاله كأنه بيلعب bot. آخ. My God. طب حاولوا اقتلوا واحد او اثنين. هياخد penta kill هذا العجبان. الحظ جايبين واحد smurf. 12-1 score. Challenger هذا وجاي بتهابل، بكون طالع gold ولا plat وجاي يتهابل علينا. يعمل معنا noobs، مش عارف انا بصراحة. صدق really KS KS. Nice nice noob. ولا حالك يا جماعة. ايش بتعمل انت؟ ايش بتعمل؟ ليش بتاخذ الفار؟ Hello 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 noob bot lane go AFK please. Find me a path. الحمد لله على السلامة. استوعبت انه كيف والله. طيب جاب triple kill. طلع فين هذا؟ Report 3-7 please. Jesus fucking Christ. The fuck is this game? No, don't die. تعال ولا يا عرس. Bitch triple kill اصلا، قتلت ثلاثة تو. اخذ هذا one shot برضو هال game. كنت هاخده kill بس الحيوان ما اخده KS. حيطة. اخ منيح قتلتهم في الفترة هذه. فيش دريك لسه ما جاش ولا في اشي. يا سلام support بقتل لي AD carry. اي معجم بتصير مش فاهم انا ايش اللي بيصير هان. مش طبيعيين اقسم بالله. انا بصراحة مش عارف ايش لازم اعمل. شوف شوف ضايل اعمله، مش قادر. مش هيك اللي بده ي carry team حيني. يا سلام من وين بيطلعوا؟ حوالين المنطقة الشباب. Buy me some time. Your inhibitor is respawning soon. What the fuck? سابوا كل ال team وجوا علي. خلص هاي اللي بدهم اياه، يقتلوني اصلا. جيت team ذبحني. Bye bye team. ايوه ايوه فوكس، فوكس ال tank. سيب ال AD carry وفوكس ال tank. فوكس ADC. Shut the fuck up bitches noob. كيف بتموت فين ولا ما ماتتش؟ اعمل طلع بتجزر. يا عمي لعبة داغي اول الصبح هذه مش مفترض تكون فوز؟ Damn son. 2000 يمين ينزلوني من ال gold. استنوا شوي قليلا بس. Find me a path. ضل ورا امه هذا وانا بورجيكم فيها ال game. ولك تعال وراي. Oh motherfucker. Valor to me. Pretty sure I'm supposed to scout around. Now. Needs heroes. Interesting. أنا رايح أقتلها سولو. Nice. Double kiss. Nice. يلا. إن شاء الله هذاك ال passive تبع كوركي العجوز الآلي الراكب في المركب. Seriously? سايبين ماتوا كبسوا على وجههم. طبعا انا يا بنت عريس. طبعا ها killing spree بعد ما كان فوق عنده مش عارف يعمل اشي. What the fuck لليوم عايش ال infinite edge. What the fuck? اخيرا عملتوا اشي ايها ال team المعاق. ايش بالنسبة لهذا؟ Damn son. ايش اعمل في هذه انا score بطاطا. يا مالي zero damage. طلع راك 18 18 kill معه. نلعب ما احنا بلعب معك في الشارع ما انا. Oh my God، انا اخذ الهرجة لحد ياخده من عندهم. خلي ال mana عندي ما تخلصش. Gold بتاخد gold زيادة. جاي ياخد ال blue. والله ينطنط هذا. رايحة تموت ولا ايه؟ تعال يا ابن الكلب موت. Bitches. Your inhibitor is respawning soon. يلا هيني رايح حقتله. Nice bitch, son of a bitch. اليوم بخبط فيها ال tower انتمسوا، قال لك what the fuck is that one shot. بدنا نخلص اللعبة يا زلمة. بتقول لي اقتلني. مشكلة، المهم هما يرجعوا خلص، مش مشكلة، it's okay. Very bad, shut the fuck up please and try to play Rampage. Like our bot lane. ولا تنيلكم. ايش جايبين هم item؟ Interesting. اجيب more crit ولا more lethality؟ Your team More has lethality destroyed أفضل. a turret. Can destroy him one shot. يا حبيبي اقتلوا هذا. ايوه nice. ايش الفيز؟ اقتلهم يا حبيبي خلص. شايف ما اشترك؟ تحت البارون وقتلوهم، يا عيني عليكم. Nice. يلا خارو، هيني جاي هيني جاي هيني جاي هيني جاي. I'm coming bro. Triple kill. Triple kill. استنى استفرد لكم فيه هذا الغبي. مشكلة. طيب وبعدين؟ بروح اقتل هذاك لحاله، فيش حدا لسه حيصير له response. هاي شردت عادي يعني، مش قصة. بشرد. The Stay fuck? alert. بقدر اقتل كوركي؟ لا بقدرش. لازم ناخد هذا بسرعة ونشرد. طب oh my gosh، وين ممكن نروح احنا؟ نروح Has been لسه slain. كنت اروح اغتالها لحالي. Stick to the plan, Val. عيني انا بستنى حدا يجي. Slain an enemy. ذاك مش خلص سيبه مني. GG well played. فزنا سحب. Carry كبير from me. شفت ال carry تبعي كيف؟ خسرت وخلصت. في العضل. لا استسلم انا.